يوسف بن عمري ونايف اكرد. Un première mi-temps de très haute facture. لعبنا الكرة. بالكعبي، هناك رحيمي، هناك أوناحي ايضا، يعني هناك بعض اللاعبين اذا. لولا اصابه. Normalement, c'est un titulaire. ملي كتشوف le banc اليوم، صيباري ما دخلش، عادلي. لعابه جداد، تنتمناو باللي وليد الكراكي يعطيهم فرصه. Tous des jeunes. اخنوس كتشوف ما كانش. كانت هناك تغييرات، اول ظهور في اول مباراه. ابراهيم ما كانش، حكيم ما كانش، مزراوي ما كانش، داري ما مزراوي. ما غنشوفوش اللاعب، كيفاش نشوفوا بالعمري؟ مع انه رغم انا بالعمري متالق من الموسم. مع حتى يعني للامانة بالعمري من ملي هزينا الطريق. صراحة الجمهور ديال وجده كان حاضر. الطريق عندنا بلاد الكره، بلاد كتبغي الكره، غير على هادشي خصهم ديما يتقاتلوا. واللي كيلبس القميص ديال المنتخب خصو يامن ملي كيجي باش يلعب على هاد البلاد، ماشي كيلعب على راسو، والخدمة بقات. ان تكون عندك دائما هذه الاستمرارية وهذه الديناميكيه في الفوز هي تعطيك دائما، تعطيك ثقة. ما بايت حك لا لا، بيناتهم ما طرات والو d'important اللي تقدر تقولوا. لا لا، بالعكس، كيتعرفوا مزيان، كبروا مع بعضياتهم. بونو بقى فينا. المنتخبات يعني في بعض الاوقات لازم تجلب اللاعبين اللي ممكن يعطوك ديك. وتنطلبوا. بونو ايوا blessé عندنا بالنسبة لي، voilà، اللي غيدخل. في اللاعب اللاعب اللي يمارس في اوروبا على مستوى، لا حتى. كانش بزاف اللاعبين، ديوب. بزاف ديال اللعابه ما دخلوش، حتى بن العمري اول مباراة ديالهم صراحة لعبوا. دائما تجيب مش افضل اللاعبين هم اللي كيكونوا افضل. Bon match. فيغ اليوم. يحتاج الى من يكمل، من يكمل عمل من، لذلك فمشكل من اللاعبين هما كيدقوا في باب المنتخب، لكن هل لازم نكلمون ونناديو على الجميع؟ ملي كنشوف l'effectif اللي عندنا اليوم، ملي كتشوف عامين قبل نجي وعلى اليوم دابا. للاعبي البطولة ويعطيهم اهمية كذلك، ليس فقط الجري في اوروبا والبحث عن اللاعبين مهم جدا. صح، راه باش تجمع كلشي في واحد ال période راه صعيبة شويه. كان خصنا تكون style de jeu efficace. الموسم الماضي، وحركاس كان افضل في الموسم الماضي من هذا الموسم، ليس فقط في الاسماء وفي الاساليب لكن في التفكير. التوازن، الحفاظ على التوازن، انا كما قلت لك اذا عندك. و défensif. اش غنقول لك، الصراحة اليوم بغيت نشكر الجمهور ديال وجده، بغيت نقول لهم بعدا شكرا. على العديد من اللاعبين اللي كان ممكن تحتهم يكون مكان لهم مع ضمن المنتخب. جاو سندونا، داروا واحد l'ambiance. بغينا نسمحوا لهم في ال deuxième mi-temps، يمكن حتى حنا نحسناهم، mais بقاو هما معنا، ونتمناو 30 des joueurs de talent اللي غيتفاهم. هل الكل لديه مكان في المنتخب؟ يعني بحال دابا تكلمتي على امين حارث، نتكلم على بوخلال، نتكلموا. مسالة وقت، ان الانسان قد ما تيزيد في l'expérience وتتزاد عنده الخبره. 3 ans de moins que زلزولي. يكملوا لك التوليفه، وخصوصا عندما تواجه خصوم مختلفه، خصوم في افريقيا، خصوم في بعض بالعمري هناك أي. مدرسه ديال الفتح اللي كبروا مع بعضياتهم. بالعكس، السيمانة كاملة خدموا مزيان. دايوغ على هادشي دخلت يوسف، دار très 30 لاعب كلهم ممتازين ومش ممكن تخلق منهم فريق، فلا داعي، لازم مدرب يسعى الى خلق فريق متوازن. Bonne semaine و Bon match. Très intelligent اللي غيقبلها ودار un très bon match اليوم. وعنده هذيك النزعة الهجومية دائما، عنده كذلك لياقه بدنية هائلة جدا. وليد لازم يعطيه اهتمام اكثر. وخصو الوقت بالحق، بحال ابدي، حنا خصنا غير نصبروا معاهم، غيكبروا هاد اللاعبين. راه صح، راه باش تجمع. في ال top ديالهم غيجيو مع الوقت باقي. قدم مباراة كبيرة اليوم، كان لاعب تحس انه لاعب عنده ثقة ومتمرس و C'est un gros travail اللي درنا، كيأثر عليا la pression، بالحق c'est normal، ملي كتدخل كمدرب ديال المنتخب faut être capable على la pression. قدر عليها، على هادشي كنجيبهم، على هادشي كنبغي les meilleurs joueurs في هذا المنتخب. لو كاين نبحث على لاعبين مهمين، لاعبين هذه الاشياء يغيرها، لانه عنده واحد التفكير الان الا. صغارين، حنا اللي كنهزوا le risque نلعبوا هاد. C'est un chantier، قلت لكم، اللي ماشي سهل واللي خصني نزرب باش نجبروا vite la solution، parce que كنعرفوا منين défense centrale. خصها تلعب. اللي يحتاجون لهذه الاهمية ويحتاجون لهذه العناية ولهذا الاهتمام اكثر. صحيح. المحليين مش لعب بزاف الماتشات، شفنا l'alignement اليوم، مرة مرة واحد كيطلع، مرة مرة كيهود مع الكا.